السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هاد لا فيديو ديال اليوم جبت لكم البنات واحد الوصفه رائعه لمحاربه نزلات البرد والتهاب الحلق والانفلونزا او الرواح، وكذلك اللوزتين يعني اللي عنده المشكل ديال الحلاقه. بما اننا على ابواب فصل الشتاء ومع هذه التغيرات اللي كيعرفها الجو او الطقس، فلهذا كنلاحظوا بان مؤخرا هاد الايامات كتكثر الامراض، كيكثر الفيروسات في الهواء وكيتلوث الهواء. لهذا كنحتاجوا لشي وصفه اللي تكون وقائيه، هي في نفس الوقت كتعالج وفي نفس الوقت وقائيه، يعني حتى الانسان اللي ماشي مريض يستعملها. هاد الوصفه البنات كتكون من البروبوليس او العكبر، وهو من مشتقات العسل. وعندنا العسل حر، عسل طبيعي حر. انا عندي هنا النوع ديال العسل ديال الكاليبتوس، تقدري تستخدمي اي نوع من العسل اللي عندك، المهم انه يكون حر. وهنا عندي الليمون الحامض. بالنسبه لمكونات هذه الوصفه البنات، فهي بثلاثه هذه المكونات جد فعاله في محاربه نزلات البرد. وكذلك البنات اللي عنده التهاب ديال الحلق او اللوزتين، هذه الوصفه جد فعاله. كلنا كنعرفوا البنات العسل والمزايا ديالو على الصحه بصفه عامه، وكذلك الحامض اللي هو مضاد حيوي طبيعي 100%، وعنده عده فوائد، فهو غني بالفيتامين سي وبالتالي كيقوي المناعه. وعندي كذلك البروبوليس او العكبر اللي هو واحد الصيدليه متكامله البنات، رائع هذا البروبوليس. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش شنو هو البروبوليس، غنعطيكم واحد الفكره مختصره على الفوائد ديالو وعلى التعريف ديالو. البروبوليس هو او العكبر او صمغ النحل، هو واحد الماده حمضيه لزجه كتجمع النحلات من براعم وعصاره الاشجار، وكيولي على شكل واحد الماده صمغيه او شمعيه ممزوجه بواحد النسبه من حبوب اللقاح واللعاب ديال النحل. واللون ديالو البنات كما كتلاحظوا كذا هو بحال الغبيره هكذا مطحون هنايا. اللون ديالو اسود او بني غامق، وكانوا كيستخدموه شحال هذه في الطب الشعبي البديل بواحد الصفه كبيره، لانه كيعالج الالتهابات الميكروبات والفطريات، كذلك كيقوي المناعه، وهو مضاد اكسده قوي، وبالتالي فهو مضاد كذلك السرطان. الناس اللي كيتعالجوا من السرطان الله يشافيهم ويعافيهم يستعملوا هذا البروبوليس، لانه كيقوي المناعه وكيحد من نمو داك الخلايا السرطانيه في الجسم. يعني كنصح به الناس اللي كيتعالجوا من السرطان، الله يشافيهم الله يعافي كل مريض يا ربي. وكذلك البنات هذا البروبوليس كيصلح حتى الناس اللي عندهم التهاب في المفاصل وكسور في العظام، وكيحسن حالات الروماتيزم، الم اسفل الظهر، كذلك كيصلح هذا البروبوليس. وبالنسبه للمقدار البنات البروبوليس كناخذ فقط نصف ملعقه صباحا على الريق ونصف ملعقه مساء قبل النوم. بالنسبه للوصفه ديال اليوم، رجعوا للوصفه ديالتنا، كناخذوا نصف حامضه كنعصروها، كنزيدوا عليها واحد الملعقه ديال العسل، وكنزيدوا واحد ربع ملعقه ديال العكبر او البروبوليس. هكذا كتكون الوصفه ديالتنا جد فعاله، وكنشربوها على الريق صباحا وكذلك قبل النوم 2 مرات في اليوم. هادو بالنسبه للناس اللي مرض اللي عندهم التهاب في الحلق او في اللوزتين يعني الحلاقم. وبالنسبه للانسان اللي ماشي مريض يقدر يكتفي فقط يوميا كل صباح على الريق ياخذ نصف حامضه معصره في كوب من الماء وملعقه عسل، حبذا لو يكون الماء دافئ، وكذلك نضيف ربع ملعقه من البروبوليس. هاد الوصفه البنات جد فعاله وكنتمنى تستعملوها، لانها كتقوي المناعه وكتحمي من العديد من الامراض، وبالتالي كيبقى الجسم ديالنا سليم ومعافى، والله يشافي كل مريض. وكنتمنى هاد لا فيديو ديال اليوم تكون عجبتكم واستفدتوا منها، والى فيديو مقبل ان شاء الله. وشكرا لكم على المشاهده وحسن الاصغاء، والسلام عليكم.